هلو هلو، سلام. اليوم ال recette متاعنا ان شاء الله روز بالصوص، روز احمر. هنا حطيت الفلفل يتقلى، قرينات فلفل احمر، ما عنديش فلفل اخضر. في نفس الزيت اللي سايب المطعم تاعو حطيت البصل وحطيت التريفات اللحم عندي. لهنا حطيت فلفل احمر حار، كركم، تبل وكرويه وفلفل اكحل. ما يجيني حتى حد يقول لي تبل والكرويه ما يتحطش مع العلوش، انا نحطه مع كل شيء، يبنن ويفوح الماكله. هنا نعملو تحريكه صغيره، زدت هوني مغرفتين طماطم معجونه وملحت، نحط كمية محترمه من الملح. وهوني باش نمرق الصوص نتاعي، زدتهم شوية الحمص وباش نخلي الصوص نتاعي يطيب في عقلها لين اللحم يتقرص شوية ويطيب. هنا حطيت السفناريه وحطيت كعبتين بصل، نتوما تنجموا تحطوا الخضرة اللي تحبوا عليها نتوما. هنا الروز نتاعي بعد ما غسلته مليح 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 وشللته ونحيت منه كل شيء، خليته يتنفخ ساعة في الماء. كيما تشوفوا الكعبة مفرك، معناها جاكل كعبه واحدة، حطيته يتفور. لهنا بعد التوفيره الاولى، بعد ربع ساعة 15 دقيقة بالضبط، هبطوه باش نسقيه التوفيره الاولى بالصوص نتاعو. و à propos انا من معناها بين التفويره والتفويره ما نسقيش بالماء، راني اي حاجة مفوره نسقيها بالصوص نتاعها، معناها مش كان الروز. هنا رميت البطاطا خاطر تشد شوية وقت. شوفوا كيفاش الروز نتاعي رجعته يتفور. وهوني باش نفوروا 3 تفويرات، وفي كل تفويره راني باش نحط الصوص نتاعو. لهنا الروز نتاعي c'est bon طاب، باش نحطو في الشقاله نتاعي وباش نحط الصوص نسقيه. حركته مليح مليح، شرب الصوص نتاعو، خليته يرتاح. وتوا باش نحط الخضرة نتاعي نزينها. عملت سفناريه وحمص وبصل وبطاطا. لما حالة ما قضيتش هذاك عاش عندي في الدار، نتوما تنجموا تحطوا الخضرة اللي نتوما تحبوا عليها الكل. هوني حطيت الحمايسات نتاعي، وهذايا شقالة الروز نتاعنا. انا نحب الماكلة في الشقاله اللوح. الروز نتاعي جا شارب الصوص نتاعو، مفرك كل كعبه وحدها يشره. ان شاء الله تجربوه. سلام.